اليوم خرافتنا على الغولة والسبع صبايا. يحكيوا على راجل توفات مرته وخلت له 7 بنات، اتكب عليهم ورباهم وكبرهم لين ولاو صبايا، كل واحدة فيهم تقول للقمرة أزرق ولا نزرق في بلاستك. هيا هكا الراجل قلبه اشتاق لبيت ربي، أما متحير على بنياته، لشكون يخليهم؟ لا ميمة لا والي لا تالي. قعد مسكين هكاكا لين قرر يخليهم في الدار ويحط كلب يعس عليهم لين يرجع من الحج. وكان الحج مش كيما توا اليوم في بلادك وغدوة في بيت ربي. كانت العباد تقعد بالعام والعام مسافرة في البلدان والبرور. هيا حضر البو زاد وزوادو وربط كلب بالفم والملا يخوف تقولش عليه صيد على السطح، وبقى بنياته على خير. وقصد ربي بعد ما وصاهم ما يحلوا الباب الحد لين يرجع. علاش مش فما غولة ساكنة قريب من البنيات؟ سمعت اللي بوهم خلاهم وحدهم. أيا من حينك شدت ثنية دارهم وبدت تقول 7 صبايا في قصبايا ندور ندور وناكلهم. هيا قربت من الدار وبدا الكلب ينبح عليها ويجاوب في كلامها، هب هب كلب مراح فوق السطح وصى سيدي والله ما تذوقيهم. ترعبت الغولة من هاك الكلب وعطت على ساقيها وهي تبكي وتمخض وتقول يا شيب راسي يا تيحان ركايبي يا شمتان العدافية. رجعت لدارها مقهورة ودورت الحكاية في راسها، ملقات كان حيلة تنولها اللي في بالها. هيا مشات فيسع وطيبت قصعة كسكسي باللحم وزينتها والعظم والحلوى وحطتها على راسها وتلحفت وندهت لدار السبايا. دقدقت الباب وبدت تنادي يا بنياتي حلوا لي الباب، راني خالتكم وجيت من بر بعيد باش نونسكم وجبت لكم مكتب. هيا بدا الكلب ينبح من فوق السطح، أما السبايا تعديت عليهم وصدقوا كلام الغولة مسيكنات قتلتهم الوحدة ومشتاقين للزيارات والحكايات. هيا حلوا لها الباب وما سمعوش كلام أختهم الصغيرة اللي تفكر فيهم بوصية بوهم باش يسكروا بابهم وما يدخلوا حد. دخلت هكا الغولة حطت القصعة وفرشوا السفرة وكلاو وشبعوا واستكثروا خيرها وقالوا لها يا خالتنا لازم باش تبات معانا تونسنا. قالت لهم الغولة بالطبيعة يا بنيات أختي ما نخليكم وحدكم، أما كيفاش تحبوني نبات وهالكلب فوق السطح؟ قالب الدنيا بنبيح وأنا مرا مريضة والبارح هجم عليا شعره لقتلني يا بنياتي يا أنا يا هو. الصبايا عز عليهم الكلب اللي خلاهولهم بوهم ووصاهم عليه. أيا قامت الغولة روحت بعد ما عرفت روحها أثرت عليهم وحبوها واطمنوا لها. هاك البنات قرروا باش يحبسوا الكلب في قفص فوق السطح، واختهم الصغيرة ريقها شاح وهي تنبه فيهم وتفكر فيهم بوصية بوهم. رجعت الغولة من غدوة في الليل وهي ثنية كاملة تغني 7 صبايا في قصبايا ندور ندور وناكلهم. هي قربت لباب الدار ويجاوبها الكلب من فوق السطح هب هب كلب مراح فوق السطح وصى سيدي والله ما تذوقيهم. هربت الغولة من حينها وهي تبكي وتقول يا شيب راسي يا تيحان ركايبي يا شمتان العدافية. من يوم غدوة مشيت الغولة للبنات وقالت لهم ماني قلت لكم يا أنا يا هالكلب في الدار، البارح جيت باش نونسكم والكلب شوية لكلاني، سامحوني يا بنياتي راني ما عادش راجعة ونستكم بيه. بداو الصبايا يريضوا فيها يا خالتي هنا ربطناه في قفص، يا خالتي ما تخافش منه، وهي شادة صحيح وقتلهم تقتلوه تقتلوه زايد الحديث.